بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حديث موجه للسلطات الجزائرية. بالله عليكم قولوا لنا لماذا منعتمونا من المسيرة اللي حاولنا نقوم بها اليوم في الجزائر العاصمة؟ احنا ما عندناش آدمية، احنا نختلف على الشعوب العربية والإسلامية الأخرى اللي راهي خرجت اليوم في الشوارع في كل مكان. لماذا الجزائريين ما يكونوش كالناس؟ احنا ما عندناش مشاعر. لماذا الجزائريين لا يعبرون عن غضبهم، لا يعبرون عن سخطهم، عن رفضهم لهذه المجازر، يعبرون على تأييدهم لهذه المقاومة البطولية التي تسير على خطى الثورة التحريرية الجزائرية؟ ما هو السبب؟ هل الحجة بأن الوضع خطير وناس يمكن يستغلوا هذه المسيرات؟ لماذا تريدون أن نكون إحنا استثناء؟ إحنا سبقنا في الجزائر القديمة، أخرجنا في مسيرات من أجل فلسطين ومن أجل غزة بمئات الآلاف في الجزائر العاصمة ما صار والو. لماذا تريدون أن يحدث شيء في هذه المسيرات اللي الناس كلهم يشاركوا فيها؟ لا يمكن ولا يمكن أن تسمح لهم الشعوب بهذا. هذه حجة واهمة عند حتى معنى. والذي يقول باللي هذا استغلال القضية الفلسطينية، يا سيدي استغلوها انتم يا سيدي. يا سيدي خلي السلطات هي اللي تنظم المسيرات من أجل فلسطين ومن أجل دعم المقاومة والوقوف مع هذا المظلومين. نحن لا نريد مجد من القضية الفلسطينية، احنا مش اليوم فقط اللي وقفنا مع القضية الفلسطينية، نحن أبطال أسطول الحرية، نحن أبطال حملات كسر الحصار المتتالية بالعشرات. احنا لم نتوقف في يوم من الأيام في دعم القضية الفلسطينية بكل ما نملك، بكل الوسائل. مش اليوم اللي احنا وقفنا مع فلسطين، ولازم فقط السلطات هي اللي تكون تؤدي دور البطل كما هو الأسلوب المتبع. أسيدي أدوا دور الأبطال هؤلاء، وإحنا وراكم وإحنا نكون وراءكم. أو يقولون بأن احنا ماناش محتاجين للمسيرة لأن احنا ضد التطبيع. ها هي دول ضد التطبيع وخرجوا الناس اليوم بمئات الآلاف. أنا أعلم باللي كاين داخل الدولة الجزائرية وكاين داخل المجتمع الجزائري مطبعين وسمعتهم بوذني، ولو كان يلقاو غفلة راح يجروا الجزائر للتطبيع. هذه حجة واهية، هذه حجة واهية. لماذا نمنع؟ هذا التصرف تاع اليوم مش مقبول. هذا التصرف ما يشرفش الجزائر، ما يشرفش الموقف الجزائري اللي هو دائما مع فلسطين، وهذه يعطي صورة معاكسة. احنا أعمامنا وأخواننا مجاهدين وشهداء، فلذلك نفوسنا تتحرك بشكل تلقائي أكثر من غيرنا مع هؤلاء الأبطال، لأن هذا تاريخنا في الجزائر وهذا يسيرنا على خطانا. هذه القضية قضية نابحة. لذلك نقول لكم في الأخير نحن مع القضية الفلسطينية. القضية الفلسطينية بالنسبة لنا قضية عقيدة، يجب أن نبقى على ما كانت عليه الجزائر، مش فقط نقول احنا ضد التطبيع. مناصرة فلسطين فيها أنواع كثيرة ومتعددة. يجب أن تكون الجزائر في مستوى ثورتها، في مستوى ثورة أول نوفمبر. لازم نشرفوا ثورة أول نوفمبر، ما لازم تسبقنا حتى بلاد في دعم القضية الفلسطينية. هذا الذي نتمناه وهذا الذي نرجوه وهذا الذي ندعو إليه، وسيبقى حراكنا من أجل فلسطين ودعم المقاومة في غزة ومن أجل التضامن مع أهلنا الذين يقتلون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.